أهلا وسهلا أصدقائي. فيديو اليوم راح يكون ريفيو لألوان ميا هيمي جيلي غواش. هذا الست يحتوي على 65 لون. طبعا عندهم ست يكونوا صغار مكتوب عليهم هيمي. كنت حابة أخذ ست أصغر بس شفت هذا عليه أوفر ما قدرت إني أطوفه. غطى العلبة من الداخل يحتوي على اسفنج عشان يحمي الألوان ويخليها ما تجف لأطول مدة. وهذه بطاقة الألوان فيها رسمة من الخلف. طبعا كل لون جاي في علبة بلاستيكية كأنه جيلي كب، والعلب ما كان فيها أسماء فطبعت اسم كل لون ولزقته عليهم. على كل لون لزقت الاسم مرتين من الجانب ومن تحت اللون. صراحة توقعت فتح الألوان راح يكون سهل بس صراحة تبهدلت. بشارككم مقطع سريع لفتح الألوان. اللون الأبيض فتحت واحد بس لأن البوكس فيه لونين أبيض. الألوان جات شوية سائلة ومنفصلة عن البايندر، فقبل ما أستخدم كل لون راح أمكسهم. Thousand years later. بعد ما فتحت الألوان سويت لي سواتش كارد. طبعا هو جاء مع سواتش كارد في البوكس لكن ما اعتمدت عليه. أنصحكم أنكم تجربوا دائما أي ألوان تشتروهم، لأن الألوان تختلف في الحقيقة وحسب الأوراق اللي تستخدموها. هنا سويت خطين، الخط الأول بدون ماي، إضافة ماي، والخط الثاني ضفت شوية ماي عشان أشوف الألوان المختلفة. وكل لون قبل أستخدمه اضطريت إني أمكس شوية. ورسمت بعد خط أسود عشان أشوف تغطية الألوان. معروف عن الجواش إنها ألوان ثقيلة وتغطي، يعني تقدروا تسووا طبقات نفس الأكريليك. في بعض الألوان احتجت إني أزيد عدد الطبقات. في بعض الريفيوز قالوا إنه بعض الألوان الفاتحة بعد ما تجف تكون أغمق، والألوان الغامقة بعد ما تجف تكون أفتح. فبعد ما جفت الألوان اللي سويتها رجعت ضفت طبقات عشان أشوف. بصراحة ما حسيت في الفرق، لكن وقت الرسم حسيت بالفرق. بعد ما خلصت السواتشز بديت الرسمة. بغيت رسمة يعني سريعة وخفيفة بس بصراحة أخذ مني وقت، بس بسرعها لكم. أول شيء الخلفية استعملت اللون البلاك أش جرين. هذه أول تجربة لي مع الجواش، بصراحة كانت تجربة حلوة وتعلمت كثير منها. أهم شيء إنكم تخلوا كل طبقة إنها تجف وبعدين تقدروا تلونوا فوقها بطبقة ثانية، وكل طبقة تحاولوا إنها تكون أسمك من الطبقة اللي قبلها، لأنه ألوان الجواش تتأثر بالماء وممكن طبقات تتداخل مع بعض. بعد ما جفت الخلفية راح أبدأ برسم أوراق الأشجار. طبعا استخدمت ألوان أخضر، وبعض الأوراق استخدمت فيهم الأزرق والبنفسجي.
وأنا أنتظر الألوان تجف ببدأ ألون الأوراق الثانية، ونفس الشي سويته لبقية الأوراق. كل ما لونت طبقة أنتقل للي بعدها، وبعدين بعد ما تجف أرجع ألون طبقة ثانية فوقها. وهنا راح أخليكم مع تكملة الرسمة، وأتمنى أنكم حبيتوا الريفيو. خلولي في الكومنت إذا استخدمتوا من قبل ألوان الغواش، ولا تنسوا تضغطوا على زر السبسكرايب. إلى اللقاء.